اولا يعني عايزه اشكرك جدا على الترحاب الجميل ده. بجد انبسطت جدا بالرقصه بتاعتكم. خلتنا نحس يعني ان احنا في مكان نعرفه، وان احنا كلنا عرب، كلنا مع بعض، بنتكلم لغه واحده وعندنا نفس الطباع ونفس الافكار، لان احنا فعلا عندنا نفس الافكار كلنا مع بعض. طبعا ما اعتقدش ان في حد فينا قاعد عاجبه اللي بيحصل في فلسطين، حاجه قاسيه جدا، مش اول مره تحصل للاسف، واتمنى انها تكون اخر مره، ولو ما كانتش اخر مره على الاقل يكون في حل. طبعا كلكم عارفين موقف مصر، بيتهيألي هي أكتر دولة كانت مصرة إن هي تدخل المساعدات، وهي أول واحدة قالت إن هي عايزة تدخل مساعدات لغزة، بغض النظر عن كل اللي كان بيحصل والناس ما كانتش موافقة والغرب كانت مشاكل كتيرة، ولكن مصر أصرت على موقفها، وده حاجة بتدل على كل الدعم اللي احنا بندعمه لغزة حتى لو من بعيد. يعني زي ما حضراتكم اتفضلتوا قلتوا، إسرائيل بتحاول تجر رجل مش بس مصر بل دول كتير عربية حواليها عشان في الآخر تاخد الأماكن دي ليها. بس لازم نكونوا حذرين، مش بس إن إحنا نساعد أشقائنا في غزة، ولكن إن إحنا ما نجرش رجلنا وبالرجل يعني المنطقة كلها بالأكل. طبعا كلكم يعني عارفين موقف الغرب عامل ازاي. ما كنتش اتمنى اني اكون عايشه في دوله، مع اني كبرت وعشت هنا من زمان ودرست هنا يعني كل حياتي هنا. ما كنتش اتمنى اني اكون في دوله بتدعم اسرائيل لمجرد ان هي صورت للعالم كله ان هي الضحيه، ومحدش فيهم حتى فكر ان هو يقعد يعني يدور في التاريخ شويه او يعرف ايه اللي بيحصل فعلا، او حتى يعني يكون عنده فئه يعني يفكر بطريقه مختلفه ان طب ممكن يكون العكس، طب ليه هم عملوا كده؟ طب ازاي يعني حماس موجوده جنبهم لان هي جنبهم، ومحدش فيهم فكر ان هم ممكن يهجموا عليهم في اي لحظه باي طريقه، خاصه ان هم عارفين ان زي ما بيقولوا ان في شعوب تانية بتدعمهم. طيب لما هو كده يعني محدش فكر ان ممكن يكون الوضع كله غلط، محدش فكر ان امريكا هي سيدة الموقف، وان هي بتعمل مواقف او بتخلق حروب، لان هي بتخلق حروب سواء من داعش سواء من حماس سواء من اسرائيل اللي هي بتعمله، فهي بتخلي او بتجبر الشعوب اللي حواليها ان هي يا اما تقاوم يا اما ترد يا اما يعني يكون ليها ردة فعل. مفيش حد يعني هيفضل يضربك وانت هتفضل ساكت، اكيد هترد، اكيد في مره هترد فيها. ما بالكم بقى شعب فلسطين اللي هو من زمان جدا بيعاني من الموضوع ده. بجد يعني انا كنت اصلا مصدومه لما ميتسوتاكي راح اسرائيل وكان بيلعب الوضع، كنت مستغربه جدا جدا. وانا يعني كواحده عربيه عايشه هنا اتربيت هنا، على قد ما بقدر اني بقول للناس اللي حواليا او بعرفهم او بوريهم ان الموضوع مش كده، ومش كل حاجه بتتقال هي الحقيقه، ومش كل اللي بيتصور ده هو الحقيقه. ويعني اصلا خطوه ان هم يقطعوا الميه والانترنت عن غزه ده كان كارثي، لان هم كده يعني بيرتكبوا جرائم اكتر من اللي هم بيرتكبوها بس في الخفاء. موقف برضو ايلون ماسك يعني شد انتباهي جدا، لان ده معناه ان واحد امريكي من دوله امريكيه رئيسه بايدن اللي هو اقوى واحد يعني اقوى بلد في العالم، ده كان رد
فعلا. فبصراحه دي حاجه بسطتني جدا، وانا عن نفسي بحاول زي ما قلت قبل كده اعرف كل الناس اللي حواليا ان مش دي الحقيقه. ولو ركزنا كمان شويه هنلاقي ان حتى يعني حتى اوروبا هنا في بلاد بتهيألي يعني المانيا او مش فاكره كانت المانيا قفلت الحدود بتاعتها، قفلت الحدود ان في مهاجرين يجوا لها. فده معناه ان ممكن زي ما دكتور محمد فعلا التهجير يحصل. انا ما اتمناش حاجه زي كده، وطبعا او الحرب تقوم، ولو الحرب تقوم ولو الحرب قامت ده طبعا اولا هتبقى كارثه لكل الناس في كل العالم، لان الناس دي هتضطر تروح على مكان عشان تنمو. فهيروحوا على فين بقى لما كل الدول يقفلوا الحدود بتاعتهم؟ هي المانيا ابتدت. فارجو ان الناس تفوق، والبلاد اللي يعني على الاقل البلد اللي انا عايشه فيها مش عارفه لما هتغير موقفها ولا لا، بس البلاد التانيه على ما بشوف يعني ان هم بيطلعوا مظاهرات، فبيتهيألي الصوت الفلسطيني ابتدى يوصل، يا رب يوصل اعلى واعلى. واتمنى المشكله تتحل في اسرع ما يمكن، وما يبقاش في داعي ان في دول تانيه تدخل في الموضوع، او يعني الحرب تكبر وتوسع، لان زي ما قلت قبل كده ده هيبقى